وأنتم الآن تزعمون أن لا إرث لنا، أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. أفلا تعلمون بلى تجلى لكم كالشمس الضاحية أن ابنتم أيها المسلمون أغلبوا على إرثي. يا ابن أبي قحافة، أفي كتاب الله أن ترث أباك ولا أرث أبي؟ لقد جئت شيئا فريا. أفعلى عمد تركتم كتاب الله ونبذتموه وراء ظهوركم؟ إذ يقول وورث سليمان داود وقال فيما اقتص من خبر زكريا إذ قال فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب. وقال وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. وقال يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. وقال إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. وزعمتم أن لا حظوة لي ولا إرث من أبي، أفخصكم الله بآية أخرج أبي منها؟ أم تقولون إن أهل ملتين لا يتوارثان؟ أولست أنا وأبي من أهل ملة واحدة؟ أم أنتم أعلموا بخصوص القرآن وعمومه من أبي وابن عمي؟ فدونكها مخطومة مرحولة تلقاك يوم حشرك. فنعم الحكم الله والزعيم محمد والموعد القيامة. وعند الساعة يخسر المبطلون ولا ينفعكم إذ تندمون. ولكل نبأ مستقر فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.